محاضرتنا لهذا اليوم عن موضوع الفيكتور equation of line in space or 3D، وموضوع البارامتريك equation، وموضوع السيمتريك equation. البارامتريك equation of lines a line L in 3-dimension 3D space is determined when we know a point P naught on L and the direction of L. In 3-dimension, the direction of the line is suitable to described by a vector. So we let V be a vector is parallel to the line L. موضوع parametric equation عندنا line بال 3-dimension أو الفضاء ممكن حسابه عن طريق معرفة نقطة تنتمي لهذا اللاين اللي هي P نوت اللي احداثياتها X نوت Y نوت Z نوت، وكذلك معرفة اتجاه هذا الخط. بال 3 dimension الاتجاه ممكن التعبير عنه بسهولة وبسلاسة عن طريق استخدام الفيكتور. لذلك نفترض وجود فيكتور يكون موازي لهذا الخط. Let P X Y Z be an arbitrary point on L. نفترض وجود نقطة P نوت، نأخذها نقطة عشوائية تنتمي للخط L. Let R نوت and R be the position vectors of P naught and P, that is they have representation of P naught and of P. هنا نفترض أنه وجود نقطة عشوائية قلنا P ناخذها X Y Z عشوائية تنتمي لهذا الخط، ونجي للرسم هنا عندنا ناخذ نقطتين. النقطة الأولى اللي هي P وأحداثياتها X Y Z، والنقطة الأخرى هي P نوت أحداثياتها X نوت Y نوت Z نوت. هذه النقطة نعبر عنها بالفيكتورات. الفيكتور الأول اللي هو الR نوت هو النقطة بين الP نوت هو الفيكتور الواصل بين الP نوت والأوريجين نقطة الأصل، والفيكتور R هو الخط الواصل أو الفيكتور الواصل بين الP والأوريجين. والR عندنا هو فيكتور موازي، الفيكتور الموازي لهذا اللاين ال A هو فيكتور الواصل بين النقطة P نوت والنقطة P. زين، هنا هسه إذا تباوع ممكن إنه نفصل الرسم. خلينا نجي P أحداثياتها X Y Z، والR اللي هو فيكتور هنا its component is X Y Z or X I Y J Z K, and the parallel vector V equal to or its component equal to A I B J C K, and R naught equal to X naught I Y naught J Z naught K, or احداثيات هنا عندنا النقاط البي والبي نوت احداثيات اكس نوت واي نوت زد نوت، والبي اكس واي زد. هنا الار هو فيكتور مركباته هو اكس اي واي جي زد كي، او ممكن تعبير عنه بهذا الفورم. الار نوت كذلك فيكتور هو الواصل بين النقطة مثل ما وضحنا البي نوت والاوريجين، وهنا عندي الفيكتور الار هو الواصل بين النقطة P والأوريجين، والV هو الفيكتور الموازي لللاين L. وكذلك وضحنا أن الفيكتور A هو الفيكتور الواصل بين النقطتين الP نوت والP. احنا اللي هنا انه نجد الفيكتور equation of line لهذا اللاين، والبارامتريك equation والسيمتريك equation. خلينا نضع على هذا الرسم. هنا نقدر نستنتج من قانون جمع المتجهات الفيكتورز اديشن انه الار نوت زائد الاي شنو تنطينا؟ تساوي الار. هذا من قانون جمع المتجهات. زين، since A and V are parallel vectors, there is a scalar t such that A equal to t multiplied by V. Thus we have R equal to R naught plus TV.
This is called the vector equation of line. عندنا بما أنه ال A وال V هما فيكتورين متوازيين، يوجد كمية بارامتر تسمى T. هذا البارامتر يجعل أنه ال TV تساوي ال A، وبذلك تصبح لدينا أنه الفيكتور equation ال R تساوي R0 زائد TV. If the vector V that gives the direction of the line L is written in component form as V equal to A, B, C or AI, B, C, B, J, C, K, then we have. إذا عبرنا عن الفيكتور بمركباته، ال V هذا ال V نعبر عنه عن طريق مركباته اللي هي ال A وال B وال C. إذا ال TV راح تساوي ال T في ال A, B, C. إذا ال TV تساوي ال TA plus TB plus TC. We can also write ال R عن طريق المركبات اللي هو ال R تساوي X, Y, Z and ال R0 تساوي X, Y naught, X naught, Y naught, Z naught. So vector equation becomes هسه نجي احنا قلنا المعادله شو تساوي؟ نساوي R تساوي R0 زائد تي في. ال R قلنا مركباته شنو؟ عن طريق المركبات راح نعبر عنه، راح ال X Y Z تساوي ال X0 زائد تي A وال Y0 زائد ال تي B وال Z0 زائد ال تي C. And we have the following three scalar equations. عندنا هذه المعادلات اللي حصلناها من خلال هذه. عندنا ال X، هذه ال X شو تساوي؟ هذه ال X تعتبر بالنسبة لل I X I. ال X تساوي ال X0 زائد ال TA. إذا ال X تساوي X0 زائد A T. ال Y راح تساوي؟ تساوي ال Y0 زائد ال BT أو ال TB. إذا ال Y تساوي Y0 زائد ال BT وال Z تساوي Z0 زائد ال CT. إذا هسه دخلنا في موضوع البارامتريك equation. هذه المركبات هي اللي نسميها شنو؟ نسميها البارامتريك equation. ال X تساوي X0 زائد AT وال Y تساوي Y0 زائد BT وال Z تساوي Z0 زائد CT. These equations are called parametric equation of the line through the point P0 and parallel to the vector V. هذه المعادلات اللي حصلنا عليها واستنتجناها تسمى البارامتريك equation of the line الذي يمر بالنقطة P0 اللي إحداثياتها هي X0 Y0 Z0 ويكون موازي لاتجاه الفكتور اللي مركباته هي ال IA زائد ال BJ زائد ال CK. Each value of the parameter T gives us a point X, Y, Z on L. كل قيمة نعطيها لهذا البارامتر، طبعا هذا البارامتر راح يبقى متغير، كل قيمة نعطيها لهذا البارامتر التي راح يعطينا نقطة جديدة وين؟ على ال L. Now we have an example. Find the parametric equation of the line through the point -2, 0, 4 and parallel to the vector V equal to 2I plus 4J minus 2K. هذا مثال منطينا يقول لك find the parametric equation، أوجد البارامتريك equation للخط الذي يمر بالنقطة -2 0 4 واتجاهه يكون موازي لاتجاه الفكتور 2I زائد 4J ناقص 2K. احنا في بداية الحل يجب ان نعرف نقطة تنتمي لهذا الخط واتجاه هذا الخط عن طريق معرفة متجه يكون موازي لهذا الخط او مساوي له، يعني منطبق عليه تماما. هسه البي نوت معروفة عندي هذه النقطة، اذا اوجدت البي نوت واحداثياتها تمثل اكس نوت واي نوت زد نوت. الفكتور راح يمثل لي الاي بي سي اي بي سي. اذا البارامتريك ايكويشن مالتنا عبارة عن شنو؟ الاكس يساوي اكس نوت زائد اي تي
والواي تساوي واي نوت زائد بي تي، والزد تساوي زد نوت زائد السي تي. هسه الاكس راح تبقى كمتغير. الاكس نوت، هذه الاكس نوت من اجيبها من النقطة. اذا الاكس نوت تساوي سالب 2، اذا الاكس نوت تساوي سالب 2 زائدا الاي تي. التي راح يبقى بارامتر متغير، والاي نجيبها من الفيكتور باتجاه الاي. اذا صار سالب 2 زائد 2 تي هي قيمة الاكس. الواي تساوي واي نوت نجيبها منين؟ من احداث الواي في النقطة بي نوت. صارت عندي صفر زائد البي اخذها من الفيكتور اللي هي 4 مضروبا في البارامتر التي. الزد تساوي زد نوت زائدا السي تي. الزد نوت اجيبها من النقطة اللي هي 4 زين، والسي اللي هي تمثل سالب 2 صارت عندي 4 ناقص 2 تي. اذا هذه هي البارامتريك equation of the line. And now we have another example. Find the vector equation and parametric equation for the line that passes through the point 513 and parallel to the vector v equal to I plus 4j minus 2k, and then find two other points on the line. هذا المثال يقول لي find the vector equation، اعطيني الفيكتور equation والبارامتريك equation للخط الذي يمر عبر النقطة 5 1 3 ويكون موازي لاتجاه الفيكتور اللي هو I زائد 4j ناقص 2k، ثم أوجد نقطتين أخرين ينتميان لهذا الخط. أوكي، هنا هسه أنا راح أعطيك البارامتريك equation وأنت توجد الفيكتور equation اللي هي R تساوي R نوت زائد ال A، أو R تساوي R نوت زائدا ال TV. هنا البي نوت هذه موجودة أخذها هي البي نوت اللي هي هذه X نوت Y نوت Z نوت، والفيكتور هذا ال A هذا ال B هذا ال C، طبعا هو الإشارة مالته. إذا الإكس راح شو يساوي لنا إكس نوت زائد AT. الإكس نوت تساوي 5، هذا الإكس نوت زائد الAT، الA قد 1 مضروبا في البارامتر التي. الواي تساوي لنا الواي نوت اللي هي الواحد مضروبا في البي اللي هو 4 مضروبا في التي، عفوا هنا الجمع زائد الزد تساوي 3 اللي هو زد نوت زائد هنا بما انه عندي سالب 2 اذا صارت ناقص 2 مضروبة في البارامتر التي. اذا هذه هي البارامتريك equation، وعلى الطالب ان يجد الفيكتور equation. طيب هسه شنو بعد يريد مني؟ يريد من عندي ايجاد نقطتين اخريين ينتميان لهذا الخط. هذا شلون اوجدها؟ هذه اوجدها عن طريق ايجاد قيم او افتراض قيم للبارامتر التي. كل ما افترض قيمة تنطيني قيم جديدة للإكس واي زد. فاحنا بهذا مثالنا راح ناخذ انه البارامتر مرة يساوي 1 ومرة اخرى يساوي سالب 1 حتى نحصل على نقطتين. Now to find another point we choosing value t equal to 1 and t equal minus 1. البارامتر equation اجيبها مثل ما حصلناها بالحل مالتنا، انه الاكس تساوي 5 زائد تي، والواي تساوي 1 زائد 4 تي، والزد تساوي 3 ناقص 2 تي. هنا عندي مرة البارامتر يساوي 1 ومرة البارامتر يساوي سالب 1. عندما البارامتر يساوي 1 اعوض عن قيمة كل تي بما يقابلها يساوي 1. اذا هنا صارت عندي اكس تساوي 5 زائد 1 تساوي 6، وهنا 1 زائد 4 تي تصير عندي 1 زائد 4 مضروبة في الواحد قيمة البارامتر 1 تساوي 5، والزد تساوي 3 ناقص 2 في الواحد قيمة البارامتر وتساوي 1. إذا حصلنا على النقطة اللي هي 6 5 1. وبهذا الحال عندما يكون البارامتر يساوي سالب 1 راح تكون النقطة مالتنا 4 بسالب 3 ب5. إذا حصلنا على نقطتين أخرى تنتمي لهذا الخط عن طريق تغيير قيمة البارامتر التي.
هنا عنده ملاحظة يقول note the vector equation and parametric equation of a line are not unique. هنا عندي يقول لي الفيكتور equation والبارامتريك equation ليس هذا التعبير اللي حصلت عليه، مو هذا التعبير هو الوحيد، ممكن انه يتغير هذا الاكسبريشن. التعبير ممكن انه يتغير. شلون؟ اذا غيرنا النقطة اللي اخذناها البي نوت، اذا غيرنا الاحداثيات مثلا بدل ما 3 4 2 ممكن انه تكون 2 5 7، النقطة تنتمي الى الخط، اذا راح تتغير عندي البارامتريك equation والفيكتور equation. او اذا غيرنا البارامتر مثل ما لاحظنا هسه بهذا المثال، من غيرنا البارامتر تغيرت عندي البارامتريك equation والقيم النقاط تغيرت عندي. او اختيار different parallel vector، فيكتور موازي مختلف عن هذا الفيكتور اللي اخذناه، اذا الايكويشنز تشينج، المعادلات راح تتغير عندي حسب التغيرات اللي ذكرناها. هسه عندنا السيمتريك ايكويشن، اخذنا الفيكتور ايكويشن والبارامتريك ايكويشن، هسه نجي الى السيمتريك ايكويشن. الطريقة أخرى عندنا لتوصيف الخط عن طريق حذف البارامتر التي من المعادلات. احنا عندنا الاكس تساوي اكس نوت زائد اي تي، والواي تساوي واي نوت زائد بي تي، والزد تساوي زد نوت زائد سي تي. هذه الثلاث معادلات اللي هي البارامتريك ايكويشن. هذه كل معادلة من عندهم راح نخليها بدلالة التي. هنا راح يصير عندي التي تساوي الاكس ناقص الاكس نوت على الاي. هنا التي راح يصير عندي الواي ناقص الواي نوت على البي، وهنا الزد تساوي التي تساوي الزد ناقص الزد نوت على السي. اذا بما انه هذا التي هو نفسه البارامتر متساوي في كل المعادلات، اذا هنا عندي الاكس ناقص الاكس نوت على اي تساوي الواي ناقص الواي نوت على بي، وتساوي الزد ناقص الزد نوت على سي. هذه المعادلة هي اللي نسميها السيمتريك equation. This equation are called symmetric equation of line L. زين. هسه عندنا مثال يقول find a parametric equation and symmetric equation of the line that passes through the points A 2 4 minus 3 and B 3 minus 1 1. And at which point does this line intersect the XY plane. هذا المثال يقول لي أوجد البارامتريك equation والسيمتريك equation للخط الذي يمر عبر النقاط اللي A تساوي أي إحداثياتها 2 4 سالب 3، والبي إحداثياتها 3 سالب 1 1. ثم أوجد بأي نقطة هذا الخط سوف يقطع المستوي X Y. هنا ما منطيني نقطة واتجاه موازي. We are not giving a vector parallel to the line so that we can take the vector AB as parallel to the line. هنا ما منطيني فيكتور موازي لللاين اللي جاي نحسب البارامتريك والسيمتريك والفيكتور equation. هنا منطيني فقط نقطتين يمر بهم هذا الخط. احنا ايش راح نسوي؟ راح نعتبر انه الخط الواصل بين الاي والبي هو الفيكتور الموازي. احنا نعرف الاتجاه، كان الغاية من الفيكتور الموازي هو معرفة اتجاه هذا الخط. احنا ايش قلنا؟ قلنا نحتاج الى معرفة نقطة تنتمي لهذا الخط، وكذلك معرفة اتجاه هذا الخط. فهسه الاتجاه مرة ينطيني اياه عن طريق فيكتور يكون موازي لهذا اللاين، ومرة ينطيني اياه عن طريق نقطتين. بما انه موجودة نقطتين اقدر اطلع الفيكتور الواصل بين النقطتين، وبذلك يكون هذا الفيكتور هو اللي يمثل اتجاه الخط. لذلك راح نوجد الفيكتور الاي بي اللي واصل بين النقطة A والنقطة B عن طريق طرح احداثيات النقطة B من احداثيات النقطة A من احداثيات النقطة B. راح يصير عندي 3 ناقص 2 بالنسبة للآي، وسالب 1 ناقص 4 بالنسبة للجي،
وواحد ناقص 3 بالنسبة للكي. راح يكون عندي الفكتور الموازي او الفكتور اللي يدلني على اتجاه الخط هو الاي ناقص 5 j زائد 4 كي، واللي يمثل الاي اي زائد بي جي زائد بي جي زائد سي كي. take the point 2 4 سالب 3 as b نوت. احنا مو عندنا نقطتين هنا مثل ما تلاحظ هسه ايش قلنا انطاني نقطتين، اخذ اي واحده من عندهم، وعاده ما ناخذ النقطه الاولى بدايه الانطلاقه ناخذها ك بي نوت. البي نوت احنا نحتاج من عندها اكس نوت واي نوت زد نوت، والفكتور احنا طلعناه بهذا المثال، طلعنا هذا الفكتور اللي هو احداثياته اي بي سي. هنا نحل السؤال عندي نجي بس نرتب معادلاتنا على هالاساس. الاكس يساوي 2 زائد تي، هذا الاثنين تمثل الاكس نوت، والواحد موجود بمن بالفكتور اللي هو يمثل قيمة الاي، والواي تساوي 4 ناقص 5 تي. الأربعة هي النقطة من النقطة بي نوت اللي هي واي نوت، والخمسة سالب 5 موجودة وين بالفكتور اللي هو شنو البي، بي مضروبة بالتي. وهنا عند الزد تساوي لنا زد نوت زائدا سي تي. الزد نوت اللي هي سالب 3، والسي تي السي راح نجيبها منين؟ من الفكتور اللي هي هذه السي تمثل 4. صارت عندي الزد تساوي سالب 3 زائد 4 تي. بالنسبة للسيمتريك ايكويشن احنا نجي نخلي معادلتنا اللي هي اكس ناقص اكس نوت على اي تساوي واي ناقص واي نوت على بي، وتساوي زد ناقص زد نوت على سي. الاكس تبقى كمتغير ناقص الاكس نوت اللي هي 2 على الاي اللي هي تمثل 1 بالنسبة للفكتور. الواي ناقص البي نوت ايش قد عندي البي نوت؟ البي نوت هذه 4، صارت واي ناقص 4 على البي نجيبها من البارامتريك ايكويشن او من الفكتور اللي اوجدنا الفكتور الموازي او النقطتين اللي استخرجنا عندهم الفكتور حتى تدلنا على اتجاه هذا اللاين، او وتساوي الزد زائد 3 على 4. هسه هذا عندك البارامتريك ايكويشن وهذا شنو السيمتريك ايكويشن. The line intersect the xy plane when z equal to 0. نقطة التقاطع اللي طالبها في المطلب الأخير يقول لك أوجد لي نقطة تقاطع لهذا الخط مع مستوي الإكس واي. هذا إيش وقت يصير؟ عندما الزيت يساوي 0. إذن نستفاد من السيمتريك إيكويشن. هنا عندي إنه قيمة الزيت راح تساوي 0. إذن إيش بقت عندي؟ بما أنه قيمة الزيت تساوي 0 بقت عندي 3 على 4 تساوي هذه المعادلة وتساوي هذه المعادلة. نأخذهم على حدة ونحلهم. x ناقص 2 على 1 تساوي 3 على 4، وy ناقص 4 على سالب 5 تساوي 3 على 4، وسطين في طرفين، ونحل المعادلة نطلع القيم مالتنا. إذن هنا x راح شو تساوي لي؟ 11 على 4، والy تساوي 1 على 4. إذن the intersection point is بالنسبة لإحداث الإكس استخرجناه 11 على 4، وبالنسبة للواي 1 على 4، والزد احنا نعرفها انه تساوي 0 بسبب التقاطع. اذا النقطة صارت عندي عبارة عن 11 على 4 و1 على 4 و0 هي نقطة التقاطع. شكرا لكم لإصغائكم، وإن شاء الله راح أنزل فيديوهات توضيحية أخرى. أي شيء ما واضح شباب ممكن مراسلتي عن طريق برنامج المودول.